السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم شربات سهلة واقتصادية، راح تعتمدوها في شهر رمضان الفضيل. نبدأ في تحضير الوصفة. عندي زوج حبات قارص هكا كنت شللتهم، عندي زوج boîtes yaourt، عندي كاس سكر، عندي la vanille والماء زهر. نشد نسكرفج هذاك ال zeste de citron في الرقيق هكذايا، ما نخلوه، ما لازمش نقيسو هذيك القشرة البيضاء parce que هي اللي تطلق لنا المرورية. Alors هكا نرابيوها bien كما راكم تشوفوا. ومن بعد هذاك le zeste نزيد له كاس سكر، نحك السكر مع هذاك le zeste باش يطلق l'arôme تاعو هكذا bien. صدقوني هاد الشربات بزاف بنينه. نزيدو شوية la vanille، ونخلطو هكذا، نزيدو زوج boîtes yaourt citron، احسن ذوق الليمون. اللي ما عندوش الياغورت يدير نص كاس حليب. تقدري تعوضي نص كاس حليب بالياغورت. وندير زوج مغارف كبار ما زهر. ونخلوهم يتلقوا في بعضهم بعض باش les zestes القشور تاع القارص يتلقوا مع la vanille مع المازهر مع السكر، يتحلوا bien. نغطيها هكذايا. من جهة نروح نقي القارص تاعي مليح، نحيلو bien هذيك القشرة البيضاء كما راكم تشوفوا. سمحوا لي la caméra ما كانتش تصور bien، mais شوفوا ما انتبهتلاش بلي كانت بعيدة. Alors المهم تنحي هذيك القشرة البيضاء bien. هي parce que اللي طلقنا المرورية في الشربات. هكذا شوف هكذا نقاهم les deux كما راكم تشوفوا. نجي نقطعهم des rondelles ونحي لهم العظم. Le pépin هذا كامل نحيه. ونديرهم في mixeur نرحيوهم، ولا في bras mixeur، ترحيوهم بال bras ولا في ال mixeur في blender، ترحوهم bien. هكذا نحطوهم في blender في mixeur، انا درتهم في الطاس، ولا ما عندهاش طاس تاع mixeur ترحيهم بال bras mixeur. ندير لهم واحد قيس ريتلا غير ربع ما، نعمرو bien ونرحوهم. بعد ما رحيتهم هكا نشد نصفيهم، نعاود نفرغهم في هذاك الخليط الاولاني اللي درت فيه zeste citron مع الياغورت مع السكر مع الماء زهر و la vanille، نفرغهم ونصفيهم bien. هكذا ونزيد لهم واحد الريتلامه واحدة اخرى. هكا نزيد لهم واحد. كل واحد كيفاش يحب القوام تاعها. انا درت ريتلها غير ربع ونخلطها هكا bien وراهي واجدة الشربات تاعنا. صدقوني راح تعتمدوا عليها في رمضان، خفيفة سهلة ما فيها لا مواد حافظه لا l'acide citrique لا rien du tout. في وقفه توجدوها زوج حبات قارص وانتم فريتوها. هاي ليك الشربات تاعنا في كؤوس التقديم. نتمنى تجربوها وتعتمدوها ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.